بيت جدي ابراهيم الحسن جيرانهم كلهم مسيحيين. انت تحكي صدق؟ انت غير خطيب اختي ادب قز. شنو عنصر الماء؟ سما السموت، اجر وثواب، رزق ارزاق، كبر افكار، كل شيء. اي موضوع ما مفتهمه قل لي استاذ هذا عيد لي إياه. اعيد لك اياه مرة واثنين وثلاثة وعشرة بحيث اطلعك من الصف انت مفتهم هذا الموضوع. لا تخلي الشغلة بقلبك، استاذ انا هاي ما مفتهم، هاي شلون صارت؟ هذا الطالب اللي انا اعتبر هذا الطالب اللي يسال واللي يثابر هالشكل اعتبره طالب مجد ويريد يتعلم، جاي يتعلم. صباح القنادر العتقل على راسك، اللي يشوفك يشوف خير. على ابو الشغل يا ابو العرفني عليك. تشاقى وياي؟ شنو تشاقى وياي؟ بقدك انا حواليك تشاقى وياي؟ انت ايش قد عمرك؟ شنو تشاقى وياي؟ اعرفك تعرفني، انا تشاقى وياي؟ عيب بابا عيب. انت اول مرة اشرب الحليب، فرش اسنانك، ايضا اتعلم، قول بابا وماما، لا تقعد بالقاع من تتغدى فترة الغداء والعشاء وفترة الفطور الصباحي، وايضا من تنام على السرير غرفة وحدك، عندك كهرباء. شنو تشاقى وياي؟ عرفك تعرفني، الشقة يقلل الاحترام. بالقرآن، بالتوراة، بالإنجيل، بالزبور، بالعباس، بالحسين، بالكاظم، وحق فاطمة الزهراء، وحق أم البنين. احلى درس عندي هو الكيمياء. نعم، اسالني بالكيمياء، اسالني. رمز مال العنصر الفسفور شنو؟ فسفور PH. ايه غلط، وكشفناه كشفناه كشفناه كشفناه. انت رايت على الفسفور انت وشلون تقول مزين وانت محدد؟ بالتعديد شلون تقول؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زين؟ يلا شباب، تصبحون على خير واحلام سعيدة. ناموا، مو تظلون تفترون وتدورون سوالف مكسرة. انا ما احكي، ما احكي، عادي، سبني سبني على راحتك، سبني على راحتك، بس بعلي بن ابي طالب ساجعل لديكم امراض سرطان بالدم بدعوة واحدة. جيب ايديك اليسرى. قد صار لك ما مشطف بيدك اليسرى باباتي؟ انا ما اشطف الصراحة في ماذا تفعل؟ بالماء يعني؟ بالماء ما استعمل. ماي لو ماء هو اسمه؟ الماء. الماء، الماء، مو لا بالالف، الف لام معرفة، دير بالكم، لغة عربية. بنات الفقر ود الفقر هسه شحاطه لك، تلبس حذاء ابن الحذاء، البس حذاء ابن القندره، يعني صدق رجلك ما تستوعب الا الشحاطه والنعال ابن النعال. ولك اذا ما سودنتك زين وجاعت الحسين ابو عبد الله، اذا ما اخبضك اخليك تركض مصلخ. شلون شردت ابو علوش؟ ابو علوش ابو كشمشني ومشمشني، راح اخليك تشلب بذيل ابو علوش، قل له شردني الشيخ. فريق ايه ده؟ خليها على الله. فريق خليها على الله، خليها على الله. اشمعنى الاسم ده؟ عشان كله على الله، كلنا على الله، كل حاجة على الله. ان شاء الله ربنا يكرمنا ان شاء الله وبقولك يا رب، والثقة في الله. انت تحكي صدق؟ انت غير خطيب اختي ادبدس. 500 دولار انطيك 1000 دولار بس اسوي الصورة حلوة. ما دام تدري بيا ما اكل هاي الاكلات ترى بقيتها مقنبر. ما بيها بس هم وغدر، ومنين اجيب لها صبر دنيا. امي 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 ثم امي ثم امي ثم امي. شو جاي تقرا اليوم؟ شكو ماكو؟ والله دا ارسم، ضايج دا ارسم. جاي ترسم بالله؟ والله سلبوح عل يجي ببالي. والله العظيم لا لنا نوم ولا بالليل ننام، البق ما كني نوب البق هاقد مليني. يا هل يجينا يتركز بروسي، يا هل يجينا يصير اوكي براسي. هسه مليني كمبليني شاي وليا مال زينين لو مال غمان. اقروا، عوفوا التك تك تك تك، اقروا اقروا، هذا مستقبلكم. شنو سبب اختيارك لكلية الإسراء الجامعة؟ ما كانت النية أحد، وكنت عايش بالظلام، وأنت أول بشر توصل مرحلة حب واحترام. صحيح حقك، هواي ظالميك ابن الكلب. بالإسلامية ماخذ 200، نبي مو 6 كلم الله، بس قل لي شو مسوي ابن القندرة؟ بالرياضيات 120 معدل ما تشارجر، ابن الخرا. بالتاريخ ماخذ 400، يا هو انت ابن هولوكو يا حمو رابطته. شنو بالرياضة ماخذ 400؟ ش ادري شو مدرس رونالدو ابن النعال. بالفنية 400، يا هو دافنشي. ماكو هيك، شنو هاي؟ هذا دفتر مال ديون، هاي مو شهادة. السلام عليكم قلبي. وعليكم السلام، حياك الله بعد روحي. شلون صحتك؟ حياك الله بعد روحي. زين، من وين؟ انا من الطاء. من الطاء. ممكن رقم خالتك؟ شلون؟ شلون؟ لا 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 لا. ها شكو شكو. بيت جدي ابراهيم الحسن جيرانهم كلهم مسيحيين ويهود مال الاول.